تحاول أن تؤمن فرص عمل للبنانيين في هذه الدولة. عم بيعمل بدولة عربية شقيقة، ما بيهاجر، إذن هو مرتبط بعودته إلى الوطن، بيودي أموال لأهله، بحس بالمعنى وبحس إنه هو عم بيعمل إنجاز. تواصلوا معي بالليل وعبر سفيرة لبنان في قطر كمان مشكورة. مرار الأفكار الإبداعية تأتيك من كل حدب وصوب. قد ايه بتكون فاتح دينيك وفاتح قلبك، نحن منوسع دائرة الحلول.